محبة وسلام. علم الفوضى هو علم المفاجآت اللا خطية والغير متوقعة، حيث علمنا أن نتوقع ما هو غير متوقع، في حين أن معظم العلوم التقليدية تتعامل مع ظواهر يمكن التنبؤ بها، مثل الجاذبية أو الكهرباء أو التفاعلات الكيميائية. في حال نظرية الفوضى تتعامل مع الأشياء الغير متوقعة التي يستحيل التنبؤ بها أو التحكم فيها، مثل الظواهر الكونية والطقس وحتى حالات الدماغ وما إلى ذلك. غالباً ما توصف هذه الظواهر بالرياضيات الكسورية التي تمثل التعقيد اللامتناهي للطبيعة. في أوائل الستينيات أدرك عالم الأرصاد والرياضيات إدوارد لورينز أن الاختلافات الصغيرة في نظام ديناميكي مثل الغلاف الجوي يمكن أن تؤدي إلى نتائج أكبر وأوسع، وغالباً ما تكون غير متوقعة، حيث أطلق مجال نظرية الفوضى التي تقول أن الظروف الأولية البسيطة تؤثر بشدة على تطور أنظمة شديدة التعقيد، حيث قادته هذه النظرية في النهاية لصياغة نظرية فرعية تعرف باسم تأثير الفراشة. تنص نظرية تأثير الفراشة على أن تحريك جناح الفراشة في الصين ممكن أن يتسبب بحدوث إعصار مدمر في أمريكا. وهنا كما قلنا يتسبب، لكنه ليس السبب الفعلي. ومن أجل التوضيح قد تتساءلون: من أين جاءت فكرة تأثير الفراشة؟ ولماذا الفراشة بالذات؟ تعزى فكرة تأثير الفراشة إلى قصة مؤلف الخيال العلمي راي برادبيري عام 1952. عنوان هذه القصة صوت الرعد. تقول هذه الحكاية إن هناك رجل سافر عبر الزمن إلى الماضي السحيق لاصطياد ديناصور، وعن غير قصد قام بسحق فراشة تحت قدمه، وعندما يعود إلى الحاضر يكتشف أن هذا الفعل الذي يبدو تافهاً قد غير مجرى التاريخ. فهذه هي القصة التي استوحى منها اسم نظرية تأثير الفراشة. إذن نظرية تأثير الفراشة هي عبارة عن نظرية فلسفية فيزيائية تحاول تفسير العديد من الأحداث الكونية بطريقة منطقية، وهي جزء من نظرية الفوضى التي تتحدث عن وجود روابط خفية بين الأحداث، وأنه لا وجود أبداً للصدف، كما لا يمكن التنبؤ بالمستقبل بسبب التأثير بالعديد من الظروف الصغيرة التي لا نكاد نلاحظها. وبمعنى أبسط، يمكننا القول أن تحريك جناح الفراشة في بقعة من الأرض كفيل بإحداث تغيرات في بقعة أخرى. فعند محاولة تفسير هذه النظرية بشكل منطقي، فيمكننا القول أن أي عمل ولو كان صغيراً سيؤثر ولو بشكل غير مباشر على أحداث أخرى أكبر دون تحديد وقت معين، فقد يحدث التغيير بعد يوم أو سنة أو أكثر. فإذا كان بإمكانك العودة وتغيير الماضي ولو بشكل طفيف، فإن مستقبلاً مختلفاً
سيتطور داخل النظام، والمستقبل الذي يحتوي على حاضرك سوف يتلاشى، بمعنى تستطيع تغيير النهايات إذا استطعت تغيير البدايات. فمثلا الحرب العالمية الأولى التي أحدثت الخراب والويلات في العالم كانت ناتجة عن مقتل ولي عهد النمسا آنذاك. فمن غير المعقول أن الحرب التي أسفرت عن مقتل 5 إلى 8 مليون شخص حدثت بسبب مقتل رجل واحد، لكن اغتياله كان الشرارة الأولى لهذه الحرب المدمرة، أو كان بمثابة تحريك جناح الفراشة. فكثيرا ما تصدر عنا أقوال نعتبرها بسيطة وليست ذات معنى، لكن نحن لا نعلم الأثر الفعلي لهذه الأقوال في حياة الآخرين. فربما تكون الكلمة الطيبة أو كلمات الإطراء هي جناح الفراشة المؤثر بشكل فعلي في حياة شخص معين، والعكس صحيح. قد تكون كلمة تنمر نعتبرها تافهة باستطاعتها كسر قلب إنسان وتسبب بفشل حياته. فالكلمة هي جناح الفراشة، والإعصار هو حياة الإنسان بعد عدة سنوات. فلو نظرنا إلى هذا الإنسان بعد عدة سنوات سنجد أن مسار حياته قد تحدد بناء على كلمة أو فعل صدر عن أشخاص من البيئة التي يعيش بها، سواء من الأسرة أو المجتمع أو المدرسة. إذن ما هو تأثير الفراشة في علم النفس؟ في علم النفس يمكن تعريفه بأنه شيء له تأثير أكبر على حياة الناس. يمكن أن تؤدي الأفكار الصغيرة إلى تغيرات كبيرة. فمثلا بقاء فكرة سلبية في العمق لا تستطيع السيطرة عليها أو تحريرها ممكن أن تؤثر على كيمياء الجسم بعد فترة من الزمن، فتظهر على شكل مرض عضوي. بالضبط مثل ما ترمي حجرا صغيرا في بركة ماء، فسوف يحدث هذا الحجر الصغير سلسلة من التموجات في الماء، بدءا من موجة صغيرة ثم تكبر ثم أكبر فأكبر، حتى تغطي الموجات بركة الماء بأكملها نتيجة سقوط حجر صغير. كل المخلوقات تؤثر على بعضها البعض، فانقراض أي كائن حي مهما كان سوف يؤثر على دورة الحياة في الطبيعة أو النظام البيئي. كل عمل نقوم به وكل حدث في هذا الكون له تأثير على شيء آخر، لأننا جميعا متصلون بمصدر واحد ومن طاقة كونية واحدة. لو فكرت في حدث كان له تأثير كبير في حياتك سواء سلبي أم إيجابي، متى كانت لحظة رفة جناح الفراشة بالنسبة لك لإحداث هذا الحدث؟ هل كانت فكرة؟ هل كان لقاء معين؟ هل كانت زلة لسان؟ هل كان بسبب أزمة صحية؟ فجميعنا كان له تأثير جناح الفراشة لأحداث تغير في حياته، أو كانت بمثابة سرنديب لحدث كبير قلب حياته رأساً على عقب. المهم أن يكون هذا الحدث جيد. تذكر ما الحدث الذي مررت به غير من تفكيرك كلياً وجعلك في نقلة نوعية
لتطور من وعيك. هل كان هذا الحدث الصغير تأثيرا كبيرا على حياتك لتغيير وإحداث طفرة بالوعي؟ ممكن فكرة قادرة على تغيير جيل كامل، وممكن سلوك معين منك يؤثر على حياة أبنائك بالمستقبل، مثل القلق والخوف والوسواس القهري. ممكن قرار أو اختيار خاطئ يؤثر على حياة أبنائك وأحفادك وأبناء أحفادك، مثل كرم الأجداد. فلاحظ أنت كل يوم تتخذ قرارات الفراشة الصغيرة، ودائما تتخذ نفس الاختيار في كل مرة. حاول لمرة واحدة أن تغير من طريقة تفكيرك. حاول أن تتخذ قرار مختلف عن كل مرة لترى ما سيحدث. ربما يكون رفة جناح الفراشة الذي سوف يغير حياتك أو حياة أبنائك أو حياة جيل بالكامل نحو الأفضل. فمن يدري، ربما بتطور العلم يتم تأكيد نظرية السفر عبر الزمن. حينها سوف يتم تطوع مجموعة من الأشخاص المتمكنين بالسفر إلى الماضي لتغيير أحداث منه لكي يمحوا تأثيرها على المستقبل. ربما هناك فراشة ترفرف بجناحيها في مكان ما من العالم، مما يؤثر على حياتنا هنا. كانت معكم الأخصائية بالصحة النفسية عايدة البصري.